السابقة، وده يمكن أثر كتير جدا على المحاصيل، وأثر على يعني الأراضي الزراعية الخصبة في بالظبط. مصر بشكل كبير. احنا هنتكلم عن المشكلة دي، لكن خلينا في البداية كده نتكلم على دور الفلاح المصري في التنمية. طبعا هو دوره ان هو لازم يبقى منتج، مم. يعني ينتج جميع الخضروات والفواكه والموالح اللي الشعب بيحتاجها. ده دور الفلاح رقم واحد، انه عشان اخليه ينتج ويبقى رقم واحد في الانتاج، وينتج بذورنا واكلنا وشربنا ومنتجاتنا الزراعيه، بيبقى رقم واحد توسعه الرقعه الزراعيه. يعني عشان الفلاح يقدر ينتج، لابد ان يبقى فيه توسعه للرقعه الزراعيه، عشان اقدر انتج القمح اللي احنا بنستورده، بدل ما نستورده بالعمله الصعبه اقدر انتجه كله واعمل اكتفاء ذاتي. يبقى اخد الارض المناسبه له عشان اعمل اكتفاء ذاتي، وما تبقاش عبء على مزروعات تانية زي الفول والحلبة والقمح والشعير والحاجات دي كلها. يبقى لازم عشان اقدر انتج واوفي احتياجات السوق المحلي كله من اي منتج، سواء مزروعات خضروات او موالح او فواكه او كده، لازما توسعة الرقعة الزراعية. فالرئيس الحمد لله بدأ في توسيع الرقعة الزراعية، وترجم المادة 29 في الدستور على أرض الواقع، إن هو وسع الرقعة الزراعية. فده بمثابة إن إحنا هنقدر بعد كده نزرع القمح بتاعنا ما نستوردش، ونقدر نزرع المنتجات الأخرى في الشتاء برضو في نفس الرقعة الزراعية، لأن الرقعة بدأت تتوسع، نقدر نزرع وننتج. وعلى رأسهم المزروعات الاستراتيجية اللي هي السمسم وفول الصويا والكتان، لأن السمسم والكتان ده بننتج منه زيوت، واحنا بنستورد زيوت. فاحنا طبعا لما تتوسع الرقعة الزراعية وننتج البذور والزيوت والحاجات دي، وبما فيه كمان التفلة بتاعت البذرة الكتان وبذرة السمسم وكده، بتتحول لصناعة الكزب اللي هي أعلاف، واحنا برضو بنستورد أعلاف بمليارات. فالرقعة الزراعية تساوي اكتفاء ذاتي لكل التنمية في مصر. في رقعة زراعية زادت، يبقى في زراعة وفي تجارة وفي ما نستوردش قمح ومش هنستورد أعلاف، والثروة الحيوانية تكتر. يعني هنقدر نوصل للاكتفاء الذاتي في كل المنتجات بتوسعة الرقعة الزراعية. طبعا هو ده، واحنا ده اللي بنسعى رقم عليه. واحد، هي دي رقم واحد. بالظبط. ومش كده بس، يعني ده اللي احنا دايما بنسعى له، ويعني فخامة الرئيس بيسعى لذلك. وده عشان كده قام بزراعة 1.5 مليون فدان. ثورة اسمها الثورة، في ثورة زراعية رائعة بالظبط قامت في مصر في الفترة السابقة. مش كده وبس، ده احنا كمان بدأنا نحافظ على منتجاتنا. يعني الصوامع الخاصة بالقمح اللي كانت متهدمة وكان بيبوظ فيها منتج القمح بشكل كبير جدا، قدرنا نرجعها. الهدر اللي كان موجود في المياه، احنا دلوقتي عملنا تغطية وتبطين للترع والمصارف. فيعني احنا دلوقتي بنعمل مشروعات زراعية كثيرة جدا. مش كده وبس، احنا كمان بنسعى الى تنمية القرية المصرية. فالأول مرة بنشوف مشاريع حياة كريمة، حياة كريمة طبعا بتوصل لأعماق القرى المصرية في كل مكان على أرض مصر. كلمني على هذا المشروع وهذه المبادرة وتأثيرها على أهالي الجيزة، وحضرتك بقى نقيب فلاحي. طيب حضرتك، حياة كريمة فعلا كلمة يعني كبيرة، كلمة حياة كريمة. ليه؟ احنا كان ال 30 سنة اللي فاتوا بنفتقد الوحدات البيطرية في القرى. بدأ إنشاء وحدات بيطرية، بنفتقد إنشاء وحدات محلية. كانت في قرى ما فيهاش وحدات محلية وتبقى تابعة لقرى أخرى، اتنشأت وحدات محلية. في قرى ما كانش فيها وحدات صحية، اتنشأ وحدات صحية. في قرى ما كانش فيها صرف صحي ولا مية ولا بتاع، بدأت حياة كريمة تعمل سهريج للمية، تغذي القرى، تعمل رصف، تعمل إنارة، تطوير للمدارس، تطوير، يعني تنمية شاملة. حياة كريمة فعلا هي حياة كريمة وتنمية شاملة داخل القرى. ولكن احنا لينا عتاب على رؤساء أحياء في محافظة الجيزة، زي رئيس حي بلاء. انت فين من حياة كريمة؟ ورئيس الوحدة المحلية بالمعتمدية والوحدة المحلية بناهية. شارع ناهية ده يعني عمومي زي شارع فيصل كده، الشارع مكسر، فيه مطبات، الصرف الصحي ضارب فيه. على الأقل لو مفيش ميزانية لرئيس الحي، على الأقل في حاجة اسمها جليدر. هات يا سيد رئيس الحي جليدر ينظف عشان يبقى الشارع له آدمية للإنسان يمشي فيه.
ما يبقاش يعوق الماره سواء عربيات طيب او ناس. انتوا كنقيب لفلاحي محافظه الجيزه، هل مالكش يد في ان انت مثلا تجمع من الفلاحين بحيث ان احنا نقدر نعمل ده مع بعض، يبقى في مساهمه كده مننا، ما يبقاش كله على عاتق الدوله ان احنا عارفين؟ لا احنا بنحاول يعني بنحاول ان احنا نروح لرؤساء الاحياء والمدن والقرى وبنتواصل معاهم، ولكن في ناس يعني بتبقى متعاونه معانا، بتتعاون، وفي ناس ما بتتعاونش. طيب فاحنا اللي ما بيتعاونش نقول ايه بقى لسياده المحافظ الجيزه، نقول له لو سمحت يا سياده المحافظ، لجنه المتابعه بتاع المحافظه فين؟ تنزل شارع نايا وتشوف شارع نايا وشوف شغل رئيس الحي. مزلقان بولاق ده مقفول، الناس اللي الباعة الجائلين قاعدين سادين الشارع، الطلبه اللي رايحين الجامعات ورايحين المدارس بيتاخروا عن مدارسهم وعن جامعاتهم. فلو طب احنا بنناقش ده طبعا المسؤولين انهم يكون في نظره لهذه المشكله. نرجع تاني مع الحاج مجدي ابو العيله نقيب فلاحي محافظه الجيزه عشان يكلمنا عن المشروع القومي لتطوير الريف، والى اي مدى قدر بالفعل ان هو يحقق تطوير في منطقه الريف او المناطق اللي كانت نائيه نوعا ما بالنسبه يعني للريف المصري. حياه كريمه وصلت المواطن بتاع القريه او الفلاح اللي في القريه انه ما يعملش تكدس على الاقل في المدن. ليه؟ لان كان كل الخدمات مقدسه في المدن والحكومه بتنادي باللامركزيه. فالقياده السياسيه جت لغت اللامركزيه وبدات يبقى في مركزيه في القرى ومركزيه في المراكز والاحياء، بدليل ان حياه كريمه بدات تعمل الخدمات اللي موجوده في المراكز والاحياء بدات تعملها في القرى. فده يعني قلل التكدس لان كان كله بيصب في القاهره والجيزه. دلوقتي اصبح ان لما يبقى الخدمه بتاعتي انا بتأدى ليا في القريه بتاعتي، انا ايه اللي يوديني للمدينه؟ وايه اللي هيخليني اعمل تكدس؟ وايه اللي هيخليني اركب مواصلات واعمل تكدس؟ فدلوقتي انا عايز وحده صحيه، ليا بقى وحده صحيه، ليا مدارس، عايز مدرسه ثانوي بقى ليا مدرسه ثانوي ما اخرجش بره، مستشفيات موجوده، تطوير موجوده، وحدات صحيه موجوده. الوحدات المحليه كان برضو في قرى تبقى قريه وتابعه ليها 10 قرى 15 قريه. النهارده بدا يبقى في انشاء لوحدات المحليه في القرى، فبدات يعني القرى تستقل. هي دي حياه كريمه. هنا بقى يهمني ان انا اعرف لاي مدى المواطن في هذه القرى والفلاح المصري استشعر هذا المشروع، استشعر بانه بقى ايه، بيحس بمصريته، ان بقى بيحس فعلا بانه بكرامته تعود ليه من خلال حياه كريمه. بالظبط، لان القريه منتجه. فلما يبقى الفلاح منتج ويلاقي الخدمه بتاعته من قبل الجهاز الدوله بيعمل له الخدمات بتاعته عشان ما ينتقلش للمراكز، فدي حاجه بتسعده اكيد. طيب حاج مجدي، عايزين نتكلم شويه عن الاراضي الزراعيه في مصر. احنا كان زمان الاراضي الزراعيه طبعا كانت يعني حيازه وكبيره وبنعمل عليها مشروعات قوميه. دلوقتي بقى في نوع من التفتيت بعد الثوره، والحقيقه ده طبعا في صالح الفلاح المصري. لكن هل هنا بقى مع وجود يعني احتياج لبعض المنتجات بشكل كبير وواسع، هل ممكن ان انا ابتدي اخلي مناطق كامله يتم زراعتها بمنتج واحد زي زمان؟ مبدئيا انت حضرتك كلمتينا عن يعني ايه التعدي على الاراضي الزراعيه. احنا طبعا لا خلينا نسيب التعدي ده ونتكلم الاول على في قرار عسكري طلع منع التعدي على الاراضي بعدم التعدي. فاحنا كده حافظنا ان احنا خلاص بدانا ان احنا نعمل اراضي جديده. يبقى كده الاراضي القديمه بالقرار العسكري ده حافظنا على ما تبقى من الكتله الزراعيه. وطبعا بدات الثوره الزراعيه اللي حصلت سواء دلتا جديده او وادي النقره في اسوان او غرب المنيا او المغره او الدلتا الجديده، كل دي مشروعات تنميه في زراعيه حديثه قامت بتستوعب الفلاح المصري وابنائه، وبتستوعب اسره، ويقدر ينتقل من مكان لمكان. دلوقتي بدل ما هو كان كل اللي قدامه ان هو لازم يزرع، يعني يبتدي يعمل لاولاده بيت في نفس المكان عشان يتوسع. ما انا بقول لحضرتك كان الاول مثلا لو الفلاح عنده فدان هو عايز يقطع بقى الفدان ده 4/4 كده، هيزرع بقى شويه قمح وشويه فول وشويه برسيم عشان رؤوس الحيوانات اللي عنده. طيب انما ما فيش، ويعمل بيت عشان ولاده يقعدوا فيه. انما النهارده لما الرقعه الزراعيه تتوسع وبدل ما يبقى فدان يبقى 20
يبقى كده هقدر ازرع القمح اللي انا محتاجه، الفول اللي انا محتاجه، الصويا اللي انا محتاجها، السمسم، كل كل المزروعات المنتجات بقى اللي انا عايز الزراعيه ازرعها هبقى انا بزرع من واسع، هقدر انتج، وفي نفس الوقت هعمل توفير للسوق المحلي، وفي نفس الوقت الفائض هصدره. يبقى احنا كده وفرنا العمله الصعبه وبدانا ندخل عمله صعبه، لان ممكن نصدر زي النهارده الحمد لله مصر بقت اولى دول العالم في تصدير التمور، فبنصدر تمور، بنصدر موالح، سواء برتقال، سواء ليمون، سواء يوسفي، جميع الموالح بتتصدر، الفواكه، الرمان، الخضروات زي البطاطس، زي الخضره، البقدونس والشبت والكزبره وكل الحاجات دي بتتصدر، كل دي بتجيب عمله صعبه. ده جه من ايه؟ من توسعه الرقعه الزراعيه. فكل ما نوسع في الرقعه الزراعيه كل ما هننتج ونوفي السوق المحلي، هتبدا الاسعار على الاقل مش هنقول تعلى، لا هتثبت، وفي نفس الوقت هيبقى في توفير في السوق المحلي والفائض تصدير، يبقى الفائض جاب عمله صعبه. الحاج مجدي ابو العلا، واحنا بنتكلم عن الفلاح المصري، كلمني عن مشكلات الفلاح المصري حاليا. ايه المشكلات اللي بتواجه الفلاح المصري؟ في مشاكل اللي هي يعني بتقابله داخل القريه، وفي حاجات في الكتله الزراعيه. يعني الكتله الزراعيه احنا بنقول ايه؟ الاسمده لما جت المحروقات عليت، النقل زاد، فبقى عبء على الفلاح، ولما بقى عبء على الفلاح ارتفعت نسبة الخضروات شوية، بقى عائق على المواطن البسيط اللي في المدينة انه يشتري الحاجة غالية. فاحنا برضو عايزين، ما دام المحروقات زادت، عايزين من وزارة الزراعة ممثلة في قطاع الميكنة الزراعية، يجيب الميكنة الزراعية يوردها للجمعيات الزراعية. ليه؟ انا دلوقتي بروح اجيب جرار من المواطن، جرارات خاصة، عربية نقل، عربية خاصة، دراسة، عفارة كده. انما لما قطاع الميكنة الزراعية في الوزارة يورد للجمعيات الزراعية ميكنة زراعية، دي بتبقى بأجر رمزي، فبتساهم في الانتاج، ولكن بشكل يتيح للفلاح ان هو كمان يكسب، يعني هو يكسب ما يبقاش حاجة كمان ان الميكنة الزراعية بتاع الوزارة ميكنة حديثة طبعا. فانا لما باجي ادرس بيها او هحصد بيها رز او عفاره او كده، بتطلع لي غله المنتج بتاعها عالي وما فيهوش اتربه وما فيهوش قصله وحاجات زي كده، فبالتالي بتبقى منتج عالي. انما الميكنه الخاصه برضو في ميكنه مهلكه طبعا، فبتبقى غاليه ومهلكه. اما الميكنه الزراعيه فطبعا بيبقى ليها تاثيرها كمان على المنتج. بالظبط. دي شق. اما الشق الثاني اللي هو يعني ايه بالنسبه للفلاح اللي هو داخل القريه، عايزين زي ما حضرتك قلت لك رصف طرق. في خطه بتيجي للوحدات المحليه، في خطه اسمها الخطه العاجله، خطه شروق، الخطه الاستثماريه، بيبدا كان في السابق المجلس الشعبي المحلي بيبدا يخصصها جزء اناره، جزء رصف، جزء للميه، جزء للكهرباء، جزء لتطوير الشوارع وهكذا. فالنهارده احنا عايزين برضو الخطط دي تتواجد في القرى، عشان بيبدا القريه هي طبعا في انا بقول ليه القرى اللي هي ما دخلتش فيها حياه كريمه، انما القرى اللي دخل فيها حياه كريمه خلاص هي بدات تبقى كده، يعني ما شاء الله كومبليت. ان مشروع حياه كريمه او هذه المبادره الرئاسيه تصل الى جميع القرى المصريه. أيوة. وده اللي احنا بنسعى ليه ان شاء الله في الفتره القادمه. لكن برضو احنا لسه بنواجه بعض المشكلات. يعني من المشكلات اللي بتواجه القريه المصريه حاليا طبعا خروج العماله، ما بقاش فيه كتير بيسعوا الى العمل في مجال الزراعه، بقى كتير بيحاول ان هو ينتقل الى المدن او ينتقل الى دول اخرى عشان لقمه العيش. كان في ال30 سنه اللي فاتوا فعلا في هجره، اما بالضبط. دلوقتي بدات كل ما بيبدا توسيع الرقعه الزراعيه بدا يبقى البطاله اللي في الفلاحين بتقل جدا. ليه؟ لان هي الاراضي يعني اللي بدا الفلاح فعلا لما بيلاقي اراضي يرجع لارضه. طبعا ما هو دلوقتي الاراضي اللي بتستصلح بيبقى عايزه ميكنه زراعيه، ناس تشتغل في الميكنه الزراعيه، ما مش في الزراعه بس، ميكنه زراعيه. والتمور اللي اتزرعت في اسوان والمناطق الجديده خدت عماله، ناس بيشتغلوا في الخوص وناس بيشتغلوا في الجديد ويعملوا اقفاص ويعملوا اللي هي الصناعات القائمه على المزروعات. طبعا. وبعدين برضو حياه كريمه في من ضمن الخطه ان في مصانع هتتعمل للمزروعات، زي مصانع الصلصه ومصانع المكرونه والحاجات دي هتتعمل عشان تستوعب المزروعات ويبقى مردود سريع للفلاح طبعا. من هذه المنتجات طبعا. بحيث ان يبقى يعني حتى الاسعار اللي بتتاخد بيها، لان طبعا لسه كتير عندنا من الفلاحين بيعانوا من الفقر،
وكتير قوي عندهم مشاكل سواء في الري او غيره من المشكلات، مشكله السماد، مشكله البذور. فكلمني عن المشكلات دي وحلولها اللي انتوا هي حاليا تلاقوها. لما حصل ارتفاع في اسعار الوقود، حصل مشكله في المصانع اللي بتورد الاسمده للوزاره. فطبعا دلوقتي حاليا في مشكله في الجمعيات الزراعيه. ايه المشكله اللي بتقابل بقى الفلاح بالظبط وموجوده حاليا؟ وانا قبل ما اجي كنت في الجمعيه وعلى راس الموضوع، ان الفلاح لما بيروح يستلم المقنن السمادي بتاعه بيقول له الجرارات لسه ما جاتش، المقنن السمادي لسه ما جاش، فبيأجله. ممكن يتأجل يوم واثنين وثلاثه لحد ما الموسم بتاع السماد. الموسم لو خلص حضرتك يا دكتور اماني، لو خلص بيحصل عمليه جرد، ولو حصل عمليه جرد انا المقنن السمادي راح عليا يبدا يقول لي ايه، يبقى خد بقى الشتوي. طيب دي الشتوي انا مش هستنى لغايه الشوي، دي علامه استفهام بقى. المقنن السمادي بتاعي انا راح فين؟ دي نقطه. النقطه الاخرى اني بنطالب وزاره الزراعه السيد الوزير انه يفتح عمليه نقل الحيازات. ليه؟ انا لو حضرتك عندك فدان ومش محتاجاه، فانا مثلا اشتريته، فلما بروح اشتريه اروح انقل الحيازه ما بتتنقلش، يقول لك الحيازات، نقل الحيازات موقوف. فاحنا عايزين نفتحه. ليه حضرتك؟ لان انت طب دورك انت بقى يعني هنا نقيب الفلاحين في محافظه الجيزه، الدور هنا ايه؟ طب ما انت الوحيد اللي قادر توصل للمسؤولين، انت الوحيد اللي قادر تتناقش معاهم في هذه المشكلات. بنقول ايه بقى؟ انت اللي انت قادر توصل، تروح بتخبط على باب المحافظ، بتدخل له كنقيب فلاحين، بتبتدي بتواجهه. الرد عليك في هذه المشكلات كان بالظبط. ايه؟ احنا هو كان في حلقه من الحلقات ورد عليا المتحدث الرسمي باسم الوزاره، فقال احنا هندرس الموضوع وهن ايه، هنفك. وما زال اي موضوع في اللي احنا ذكرناهم بقى، اللي هو لا اللي هو عمليه نقل الايه، الحيازات. ليه؟ لان حضرتك مثلا لو بعتي لي من سنه وانا رحت الجمعيه بعت الورق، فخلاص الورق دلوقتي بقى ان حضرتك انت بعتي وانا اشتريت وما اتنقلتش حيازه، انت بتروحي تقولي عايزه السماد، يقول لك ما انت بعتي لا ما انت بعت وانا اروح يقول لي لا ما انت لسه ما نقلتلكش الحيازه. فاصبح دلوقتي ما بين قوسين فات سنه ولا اتنين برضه المقنن السماد راح يعني انت لما دخلت المحافظ وسالته على المشكله دي، المتحدث الرسمي باسم الوزاره قال لك ايه؟ قال لي حاضر احنا خلاص، لا يعني ندرس الموضوع ده ولازم ايه نحله. ما زال لحد النهارده مقفوله، فاحنا عايزين نفتح نقل الحيازه. ليه نقل الحيازه؟ عشان انا لما اشتري ارض او غيري يشتري ارض اجيب لها السماد واقدر اجيب لها الحاجات الخاصه بيها، اقدر اخد السماد. زائد ان المواطن اللي بيروح الجمعيه للموظف بيعرقل له الامور، يقول له بكره بعده الجرار ما جاش. عايزين الرقابه بتاع الوزاره تشتغل على الجمعيات وتبدا. طب انتوا كنقابه للفلاحين مالكوش اي رقابه على الجمعيات او مالكوش اي دور في الجمعيات؟ نباشر وناخد المشاكل نبرزها ونحلها برضو مع التنفيذيين. اصل انا مش راجل تنفيذي، انا راجل ايه، يعتبر همزه وصل ما بين الفلاح والايه والوزاره. لكن انت لما تنزل الجمعيه انما التنفيذي مين بقى؟ مين اللي يقدر يحاسب بتوع الجمعيه؟ الوزاره، جهاز المتابعه والرقابه يبدا ينزل لما انا ببلغه ويلاقي فعلا المشكله على ارض الواقع، بينزل جهاز الرقابه، ينزل يلاقي المشكله بيديهم جزء، وممكن يفك مجلس الاداره كله بتاع الجمعيه ويشكله من جديد. يعني احنا النهارده بنناشد سيد وزير قطاع الرقابه انه ينزل في الجمعيات الزراعيه يشوف المقنن السمادي اللي بينزل لكل جمعيه هل فعلا بيتورد للفلاحين والورق مظبوط ولا هم بيضايقوا الفلاحين بالفعل. طيب. عشان خاطر في نقص في الاسمده بالفعل، وفي فلاحين ما خدوش والموسم راح عليهم. طيب كلمني بقى عن مشكلات الري، هل مشكلات الري تم تسويتها وتم حلها ولا لسه بيواجه الفلاح المصري بعض المشكلات في مجال الري؟ لا، هو الري كترع الحمد لله ما فيش اي مشكله، لان التبطين حصل واحنا بنشغل المكن وبنرفع وكل حاجه. بقى كان لنا سؤال لوزاره الري ونتمنى انه ومودين مذكرات بيه، ان عايزين منسوب الترع في الميه يعلى، يعني يبقى الميه زي ما هي. يعني انت بتدخل لي كل مثلا في الساعه مثلا متر مكعب، دخل لي في الساعه متر مكعب مثلا. انا مش عايز زياده ضخ، انما ارتفاع المنسوب في الترع. ليه؟ عشان لو رفع لي المنسوب انا مش هحتاج مضخات، لا مكن ميه ولا مواتير ولا مكن رفع ولا اي حاجه. يبقى انا لو رفع لي المنسوب في الترعه هفتح اسقي بالراحه، هوفر مكن، هوفر مواتير، هوفر مازوت، هوفر غاز، هوفر بنزين، هوفر كل حاجه، زائد حق الموتور. يعني انا لو جبت موتور ب 30 40 الف، في كم مليون فلاح؟
يبقى بكام مليار حق المواتير. طب المحروقات اللي انا هحرقها كل دقيقه بكام؟ كل دي برضو محروقات. يبقى انا كله لما ارفع منسوب الميه في الترعه، انا مش عايز ميه زياده، انا عايز بس منسوب الترعه يترفع كمناجله للسيد وزير الري، وفي مذكرات راحت بكده. يعني انتوا لو بالفعل رفعنا بالفعل وديتوا مذكرات. لو رفعنا منسوب الترع والميه بقت تخش بالراحه، مش وفرنا كل المليارات دي؟ طب طب نرجع تاني مع الحاج مجدي ابو العلا، نقيب فلاحي محافظه الجيزه، ونساله عن يعني تنظيم العلاقه هنا بين المالك والمستاجر. برضو دي كانت واحده من المشكلات اللي دايما بتواجه الفلاح المصري، وهي تنظيم العلاقه بين ملاك الاراضي وبين مستاجري هذه الاراضي. أيوة. المشكله دي اتحلت ولا لسه؟ لا ما زالت. ليه؟ لان انا دلوقتي حضرتك برضو حضرتك معاكي فدان مشكله ومش الحيازه فاضية. برضو انا واخده ايجار، فانا برضو بروح استلم الاسمده، في واحد بيتعاون معايا كمالك بيجيب لي الاسمده باسمه، لان هي باسمه. في واحد بيبقى مسافر بره او قاعد في القاهره وانا قاعد في الريف، فمش فاضي يجيب لي اسمده. في بقى واحد بيتعاون معايا، بيعمل ايه بقى؟ بيعمل لي توكيل بصرف الاسمده، بروح اصرف. انما في واحد مش متعاون، خلاص الاسمده راحت عليا، فبيضطر ان انا اجيب من السوق طب حل المشكله دي في ايد مين؟ ما هي دي برضه واحده من المشكلات اللي بتواجه الفلاح، وكل مشكله بتواجه الفلاح هي مشكله بتواجه الاقتصاد المصري ككل، لان انتوا عمود الاقتصاد. المشكله ان المزارع اللي هو ما عندوش حيازه زراعيه واخد ارض بالايجار، عايزين الدوله تديله ارض يبقى عنده ارض ملك يقدر ياكل منها عيش هو واولاده، والفائض يبعته للاسواق المحليه يوفي سوق محلي ويصدر. طيب نرجع تاني لمشكله الزحف العمراني على الاراضي الزراعيه، ودي طبعا مع قانون الخاص دلوقتي بالقوات المسلحه اتوقف خالص. القرار العسكري اتوقف دلوقتي الحمد لله، ما فيش اي تعدي على الرقعه الزراعيه نهائيا. طيب. خلاص. وبدات الخرائط الجديده هتتعمل للكردونات، الكتل السكنيه داخل القرى، ورق ما اتعمل الخرائط بتاع الكردون الجديد خلاص هتتحدد الكتل السكنيه ايه والزراعه ايه، زائد ان المتخللات بقى داخل القرى هتبقى في اماكن فاضيه، هذه تبقى دي متخللات ممكن يحصل عليها لرخصه او تصريح مباني بعد كده، لانها تبقى متخللات داخل الحيز العمراني. اما خارج الحيز العمراني وخارج الخرائط فزمام زراعي لا يجوز التعدي عليه، لان ده امر عسكري طب اكيد. طب نتكلم دلوقتي عن اسقاط ديون بنك التنميه الزراعيه، ولسه كنا بنقول ان كان في كثير من الفلاحين هم متعثري سداد هذه الديون. حصل ايه في هذه المشكله؟ ده الكلام ده متاخر قوي، ده بقاله سنتين بالظبط. الرئيس الحمد لله طلع قرار باني اسقط اللي واخد 25%. هل تم تنفيذه بالفعل؟ بالظبط طبعا، اللي واخد 25 اللي فوق من 25% بداوا يجودوا له، واللي اقل من 25 اتسقطت المديونيه. وبدا البنك اتطور دلوقتي، بقى نزل رؤوس ماشيه، وعمل مشروع البتيلو، وعمل مشروع الرؤوس الحلابه، وعمل الرؤوس اللحم. يعني مثلا النهارده في داتا في وزاره الزراعه، كانت الاول ما فيش داتا. داتا اللي هي عباره عن كارت الفلاح اللي هو موجود معايا اهو في جيبي، هوريه لحضرتك. كل الفلاحين اللي طلعوا كارت الفلاح بقى الداتا دلوقتي فين؟ في وزاره الزراعه. زائد ان في داتا تاني لوزاره الزراعه لرؤوس الماشيه وللحلاب يعني دلوقتي بقى عندنا الوقت لما يجي يخش يعني علينا عيد كبير مثلا بالظبط عيد كبير اهو، فبتيجي الوزاره بيقولوا ايه؟ احنا عندنا دلوقتي احنا محتاجين قد ايه؟ مثلا 100 راس. طب ايه اللي موجود في السوق؟ ما هو عنده داتا 50، يبقى احنا هنستورد 50. لا احنا عندنا 100 وعايزين 100. احنا الرقمنه بقى هنا ان بقى عندنا داتا كامله لكل ما هو موجود على الارض، سواء من ماشيه او بالظبط. ده ثروه حيوانيه وثروه داجنه وموالح ومواشي وكل حاجه. بدات يبقى في داتا ان احنا نبقى عندنا عارفين احنا زي القمح مثلا. احنا النهارده هيبقى في داتا برضو للقمح، معروف ان احنا زارعين كام الف فدان، يبقى هيترجم هيجي لنا كام طن قمح، هيعوز قد ايه في الصوامع، نشون في الصوامع قد ايه في المخازن للبنك، وثم قد ايه هنستورده. الداتا اللي تقول كده، والداتا دي موجوده دلوقتي مع كل فلاح مصري، وده واحد من الانجازات اللي تمت لصالح المزارعين. وزاره الزراعه خاصه ببنك
الزراعه عشان الشون بتاعه. وفي داتا موجوده في وزاره التموين خاصه بالصوامع، لان الصوامع بتستوعب قمح الاستيراد، بالظبط. والمخازن بتاع البنك الخاص بوزاره الزراعه بيستوعب الاقماح المحليه من الفلاح. طيب نرجع بقى لبعض المشكلات اللي لسه بتواجه الفلاحين، وتشغيل المستشفى والرعايه الصحيه، توفير المدارس، مستوى التعليم لائق، وطبعا ده مع حياه كريمه اتوفر منه كتير لكثير من القرى، لكن هل وصل لكل القرى المصريه ولا لسه برضه في قرى لا، حياه بتعاني؟ كريمه هي على مراحل. في قرى دخلت مرحله اولى، وفي قرى هتخش مرحله ثانيه، وفي قرى هتخش مرحله ثالثه. فالمرحله الاولى خلاص هي خدت الكاس، انما المرحله الثانيه انتظار. طب المرحله الثالثه عايزين بقى هي اللي انا بقول عليه، خطه التنميه الشامله، الخطه العاجله، خطه شروق، تخش الوحدات المحليه لرؤساء الاحياء والمدن يشتغلوا لحين ما حياه كريمه تيجي لهم. هتدهم برضه، هيبقوا على الاقل عملوا ربع الشغل اللي موجود في القرى، عملوا نصه. يعني لو عملوا شيء في الصرف، شيء في الميه، شيء في الطرق، اللي متبقي مستشفيات، هتبدا حياه كريمه تكمله وهكذا. يبقى يعني بالتوازي مع حياه كريمه. يعني النهارده من نقيب الفلاحين في محافظه الجيزه الحاج مجدي ابو العلا بينادي ان المشروع يوصل لكل القرى المصريه، او دلوقتي الوحدات المحليه تبتدي تسرع هي انجاز يعني بعض هذه المشاريع الى ان يصل مشروع حياه كريمه او مبادره حياه كريمه لجميع هذه طبعا القرى. ابو الاسره لان هو ده لما بيلاقي اولاده مبسوطين بيبقى هو مبسوط. اكيد. ومش كده وبس، يعني في الاول وفي الاخر احنا بنقول ان الفلاح المصري هو عمود الاقتصاد. يعني في الاول وفي الاخر انتوا اللي قادرين توردوا لنا كل السلع اللي احنا بنحتاجها، انتوا اللي قادرين تحلوا لنا كثير من المشاكل، قادرين ان انتوا توصلونا ل يعني اكتفاء ذاتي من كثير من السلع. كل ده في ايد الفلاح المصري، لكن لازم احنا كمان نكون في ايدينا ان احنا نوفر له كل الخدمات اللي هو بيحتاجها، عشان بالتالي يقدر ان هو يقدم كل ما يستطيع من اجل توفير السلع للمواطنين. مصر لو عايزه فعلا تنميه شامله في جميع المجالات، رقم واحد والف ب زراعه، توسعه الرقعه الزراعيه اللي الرئيس اتخذها. بالظبط. لو مشينا فعلا بهذا المستوى توسعه رقعه زراعيه بس على طول، يعني مثلا احنا النهارده مثلا يعني نقول مثلا يعني مش بضرب مثلا بس باللي احنا عملناه، لا احنا عايزين استمراريه. لا احنا عايزين استمراريه. ليه؟ ايام جمال عبد الناصر عمل مشروع وتوقف شويه، جه السادات عمل مشروع الصالحيه وتوقف شويه، جه بنجر السكر وتوقف شويه، وهكذا. لا انما لو عملنا كل سنه مثلا انا بقول مثلا لو 500 فدان كل سنه او مليون فدان كل سنه في استمراريه، اصبح دلوقتي هنستوعب كل البطاله الفلاحين، هنعمل تنميه شامله في الزراعه وفي الصناعه وكل حاجه. لان احنا لو زرعنا مش هنستورد، هنبقى عندنا رؤوس ماشيه، اللحوم هترخص، الالبان هترخص، القمح هتبقى موجوده، مش هنحتاج رغيف عيش من بره. على الاقل هتبقى واقفه. بس هي عقده الخواجه في الدولار. ايه هي عقده الخواجه؟ لا ان شاء الله مش هتقع. ما اقصدش، احنا عندنا انا ما بقولش تقع، انا بقول عقده الخواجه في الدولار. ايوه اللي هي ايه؟ يعني ما عندناش عقده ولا حاجه. لا هي في عقده اللي هي ايه؟ لا الحاجه اللي احنا ما بنقدرش نصنعها. يعني مثلا السلاح اللي احنا ما بنقدرش نصنعه، يبقى هي دي عقده الخواجه، لازم نستورده بدولار. ماشي ماشي. ولكن احنا الحاجات اللي احنا نقدر عليها اللي هي الزراعه والصناعه وكلها احنا نقدر عليها، ما نوسع رقعه زراعيه ونقدر نزرع ايه اللي يخلينا نستورد معلش بذور من بره. يعني برضه احنا عندنا برضه يعني المشاكل المياه لسه مش ما عندناش. في دلوقتي تطوير في الري. يعني احنا الاول كنا بنزرع بالايه؟ بالغمر. لا النهارده في البيفوت وفي الرش المحوري وفي التنقيط. اذا الميه المتوفره لما بنحولها بالطرق الحديثه لا تكفي وتفيد وكل حاجه. ولكن ده مش معناته ان احنا يعني هنستغنى عن ميتنا، لا ميتنا المحدده احنا دي حياه او موت. ولكن انا بقول المقنن المائي اللي موجود دلوقتي مع الطرق الحديثه لا نقدر نزرع. ولكن احنا اقصد ان كل ما احنا نقدر عليه ليه ما نعملوش؟ ما دام نقدر نزرع قمح هنا بنفسنا ما نزرعه وما نستوردش، اكل وشرب ونزرعه عشان ما نحتاجش لبره. عشان لو اي دوله بيبقى علاقاتها الدبلوماسيه اتقطعت لا قدر ما بتقطع عننا الحاجات دي. الحاج مجدي ابو العلا نقيب فلاحي محافظه الجيزه، بشكرك شكرا جزيلا، نورتنا واسعدتنا بوجودك. ودايما بنقدم كل التحيه والتقدير لفلاحنا المصري، وبنقول لكل فلاح مصري انتوا الاصل، انتوا العمود الفقري للاقتصاد المصري.
خليكوا مع بلدكم، خليكوا دايما قادرين ان انتوا تقدموا كل ما تستطيعون من اجل الوطن. بشكرك شكرا جزيلا على وجودك معانا، وبشكرك على طرحك لكل القضايا اللي بتواجه الفلاح المصري من خلال برنامجنا النهارده. تسلم يا دكتوره اماني، وبشكر قناه النيل العائله انها بتلقي نبض الفلاح على ارض الواقع وتوصل صوتنا للساده المسؤولين. ونشكر جميع الساده المسؤولين انهم بيتعاونوا مع الفلاح من اجل التنميه الشامله وتوسيع رقعه زراعيه وحياه كريمه لكل مصري. باذن الله حياه كريمه لكل مصري. وبنرجع تاني نقول لكل احبائنا المشاهدين خليكم معانا، لسه معانا الموضوعات الاخرى، وطبعا هنتكلم عن المشروعات الصغيره ولكن بعد هذا الفاصل.